ناشطة سلام لأنه الحقيقة الظروف في اليمن استدعت إلى أننا نكون نشطاء سلام، إلى أننا طبعا اليمن تشهد منذ 8 سنوات صراع مسلح، صراع دامي، حرب تقدري تقولي حرب أهلية بين مجاميع مختلفة في كل أرجاء الوطن. أعتقد إلى أننا ينبغي أن نكون مع السلام حتى نعيد الاستقرار إلى اليمن، حتى نجعل الناس هناك يتمتعوا بحقوقهم الأساسية، خاصة النساء، الأطفال، المعاقين، الكبار السن. البلد بحاجة إلى السلام، ولهذا هذا أعتقد أنه واجب إنساني وأخلاقي تجاه الناس أن ندفع باتجاه السلام، وأن ندعو إلى السلام، وأن نكون الشبكات والتحالفات في الداخل والخارج من أجل السلام. هذه رسالتنا الأساسية. أنا حورية مشهور من اليمن، وتحديدا من مدينة عدن، مدينة جميلة جدا ويسموها ثغر اليمن الباسم. هي منطقة بحرية، وكانت ميناء ثالث ميناء تعتبر في العالم بعد ميناء ليفربول في بريطانيا وميناء نيويورك. هذا حينما أيام الاستعمار البريطاني. للأسف الشديد ادهورت الأمور في اليمن، وهذا الميناء صار لا يشتغل بكامل طاقته الإنتاجية، بكامل طاقته في العمل. فأنا من عدن. هو أنا عملياً أنا كنت أشتغل في مجال التربية والتعليم. كنت أشتغل لفترة طويلة، وبالذات في الجنوب، وكنت مدرسة في مدرسة ثانوية ثم مديرة مدرسة. وكان الحقيقة المدارس لدينا فيها مختلط التعليم، فيها ذكور وإناث، لكن في شمال الوطن أو في شمال اليمن ما كانش هذا، كان مجتمع محافظ أكثر، متشدد. نحن في الجنوب لأنه كنا مستعمرة بريطانية، واعتقد أنه الجنوب ورثت الإدارة والحياة المدنية عن الاستعمار البريطاني. حقيقة أنا كان ممكن أشتغل في وزارة الخارجية. أنا درست اقتصاد وبعد ذلك حينما رجعت كانت في عندي فرصة أني مثلا أشتغل في وزارة الخارجية وأشتغل في أي وزارة، لكن كان عندي طفلتين صغيرتين. بالنسبة لتربية الأطفال أحس أنها مسؤوليتي ومسؤولية زوجي، فكان صعب علي أني أترك، وما كانش في حضانات، مش متوفرة الحضانات، مش متوفرة رياض الأطفال، فأنا كنت مضطرة أني أشتغل في التدريس. لكن لما كبروا أطفالي خلاص بعد ذلك رجعت للشغل الذي أستطيع أن أبقى فيه أطول فترة ممكنة. حقيقة أنا بعد ما انتقلت إلى صنعاء، انتقلنا في 94 من عدن إلى صنعاء، الذي هي كانت عاصمة الدولة، عاصمة دولة الوحدة، ولا كان أول لدينا عاصمتين. حينما انتقلت إلى صنعاء غيرت، هم تواصلوا معي، عرضوا علي أن أشتغل في اللجنة الوطنية للمرأة. أنا الحقيقة ما كنت في البداية أريد أشتغل مع النساء، قلت شغل النساء هذا وجع دماغ في البداية. حقيقة أنا خلاص يعني في جانب التربية والتعليم، لأن انتقلت لوزارة التربية والتعليم برضو في صنعاء، وكنا ندرب المعلمين وبالذات معلمي الريف، وندرب أيضا القيادات التربوية، مدراء المدارس ونوابهم أيضا على قضايا تربوية. بعد ذلك تواصلوا معي نساء
قيادات نسوية، وقال لي في فراغ في اللجنة الوطنية للمرأة، تعالي انت اشتغلي في اللجنة الوطنية. قلت لهم لا أنا ما أحب أشتغل. قالوا بس انت يعني كنت ناشطة طلابية في الجنوب، وانت كان لك وكان عندي أيضا نشاط سياسي مش كبير، يعني كنت عضوة في الحزب الاشتراكي. لكني حقيقة من عام 1980 وقفت نشاطي في الحزب الاشتراكي اليمني. مش عارفة، الأحزاب بعض الأحيان هي تعمل لك قيود، لكن إنك تكون مستقل يكون عندك قدرة على إنك تنتقد هذا وذاك إذا في أي أخطاء. يعني على عكس الأحزاب داخليا في ممارسة النقد والنقد الذاتي وإلى آخره، لكن لا أريد أن أحس بحرية أكبر. فأنا يعني استقلت من الحزب الاشتراكي، وما عاد حينما تواصلوا معي ضغطوا علي كثير. قلت خلاص أجرب، يعني حجرب انتداب وليس نقل كامل لمدة 6 أشهر سنة. أنا من النوع الذي أحب أجرب أعمال جديدة، لا أحب أن أستمر في مجال عمل لفترة طويلة. وحينما رحت إلى اللجنة الوطنية للمرأة بدأت سنة وعجبني العمل. عجبني لماذا؟ يعني عملنا هو في الأساس نحن نقوم برسم السياسات التنموية للمرأة. فكيف نرسم السياسات التنموية للمرأة؟ نقوم بأبحاث ودراسات علشان نعرف وضع المرأة بالضبط. فلما اكتشفت انه انا كنت فاكره انه النساء كويسات وما فيهم اي حاجه، مثل ما يقول لنا انا احس نفسي كويسه، يعني تعلمت وتوفرت لي فرص التعليم، اقود سياره، يعني ما فيش قيود عليا. ف كنا نقوم بدراسات وابحاث، نستعين طبعا باحثين من جامعه صنعاء، باحثات ايضا، وبأنفسنا أيضا نعمل زيارات ميدانية بالذات للمناطق الريفية، نستطلع أوضاع النساء. فاكتشفت لأنه أوضاع النساء يعني صعبة جدا، وبالذات في المناطق الريفية، ومعظم المناطق في اليمن هي مناطق ريفية. 75% من المناطق مناطق ريفية، البنات فيها لا يتعلموا، أو إذا تعلموا ذهبنا إلى المدرسة، الفتيات يعني تذهب عمرها مثلا 6-7 سنوات، تبقى في المدرسة لغاية 12 سنة، يعني حوالي 5-6 سنوات بالكثير. ثم يقوموا بإخراج البنات من المدرسة ليزوجوهن زواج مبكر، والقانون للأسف ليس فيه حد أدنى للزواج. يعني القانون الأحوال الشخصية في اليمن يقول يحق لولي أمر الصغيرة أن يعقد عليها إذا كانت صالحة للوطء، يعني إذا كانت صالحة للحياة الزوجية. طيب هذا نص مطاطي، يعني قابل للتفسير. كيف يعني؟ وبنات اليمن مع سوء التغذية تكون عمرها حتى 14 سنة، شكلها صغير، حجمها صغير، وكثير يحصل وفيات بعد الزواج أو أثناء الحمل والولادة. إذا حملت عمرها 13-14 سنة تحصل. فأنا حبيت العمل هذا، وبدأت أدافع بقوة عن النساء وعن حقوق النساء في التعليم، حقوق الفتيات وبالذات البنات الريفيات. وذهبنا إلى وزير التربية والتعليم وتكلمنا مع رئيس الوزراء وأعطينا لهم التقارير، وبدأنا نرسم هذه السياسات. نحن نبين الفجوة بين الرجال وبين النساء، بين الأولاد وبين البنات، يعني في التعليم بدرجة أساسية، ونطالب بضرورة أن يحسنوا أوضاع التعليم. النشاط اللي متعلق باللجنة الوطنية للمرأة دام كثير. أنا كنت بس بقعد 6 أشهر، دام 10 سنوات، من 2000 إلى 2011 بل أكثر. حينما قامت الثورة الشبابية الشعبية كان ذلك في فبراير، وأنا كنت الحقيقة من أول موظف حكومي استقال من الحكومة، ونزلت أيضا مع جموع الشباب الذين نزلوا إلى الساحات، بالرغم أني لست شابة ولكن نزلنا مع الشباب. لماذا؟ لأنه نحن كنا نطالب بالإصلاح دائما، كنا نريد إصلاحات، يعني نريد منع الفساد، لكن للأسف الشديد لم يكن هناك استجابة، ولهذا وجدتها فرصة ونزلت مع الآخرين. في ناس كانوا هناك مقيمين في هذه الخيام لأنهم جاءوا من محافظات أخرى، من مناطق مثلا خيمة محافظة إب، خيمة مدربة، خيمة وهكذا، خيمة المحامين، خيمة الأساتذة الجامعيين.
كان لعلمك حراك، كان حراك أيضا ثقافي، لأنه كنا نذهب إلى هذه الخيام وإلى هذه الأماكن، نلقي محاضرات، ندير ندوات، نقاشات يعني حول الوضع وكيف يمكن أن نمضي للأمام. وطبعا كنا نلاقي مشكلات كبيرة جدا، يعني من النظام، من جهازه الاستخباراتي. وطبعا هم أولا لأني كنت موظفة حكومية واستقلت، انزعجوا الكثير مني وغضبوا علي، يعني غضب كبير جدا. حتى حينما أنا ما كنتش أبقى في ساحة الحرية والتغيير، سموها ساحة الحرية والتغيير، الذي ارتبطت بهذا النشاط في 2011. أنا كنت أذهب وأرجع إلى البيت، فكنت أشعر إلى أنهم يتابعوني. طبعا في اليمن هو بعض الأحيان تستطيع أن تخفي، لأني كنت ألبس العباية. بعض الأحيان اضطرين ألبس مثل الليذة عشان أتجنب الرقابة، من أجل أن أتجنب الرقابة أو المتابعة. وأنا نازلة من العمارة هم يعرفوش من أنا. تمام، كنا نعمل هكذا من أجل أن نوصل في الطريق أو في التاكسي، ما أستخدم سيارتي الشخصية، أمشي قليلا وأوقف تاكسي وأطلع. النساء تخاف من السياسة وتعتقد أنه السياسة عمل للرجال وعمل ذكوري، لأنهم يعرفوا أنه السياسة مرتبطة مثلا بعض الأحيان باعتقالات لمعارضين، بتعذيب معارضين، باختطاف، وأسرهم تمنعهم من ممارسة العمل السياسي إلا قليل جدا من الحزبيات. ولذا فالنساء تخاف الحقيقة من العمل العام، بالذات العمل السياسي. لكن الشيء الذي بصراحة أثار استغرابنا وإعجابنا إلى أنه ساحات الحرية والتغيير في كل البلاد، وسأتحدث تحديدا عن صنعاء لأني كنت في صنعاء، يعني أعداد النساء مذهلة الذين نزلوا للساحات، شابات المحجبات هؤلاء الذين محافظات جدا مع أطفالهن، ويدخلن إلى داخل الخيام يرضعن أطفالهن، أطفال صغار يدخلهم أطفالهم يرضعهم داخل الخيام. يعني كان حضور النساء حضور قوي ولافت بصورة مش معقولة. كانت الساحة، ساحة الحرية والتغيير، أيضا يحرسها الشباب ويمنعوا الدخول لها، لكن بالتأكيد عناصر استخبارية تتسلل لداخل وتعرف أنشطتنا وتتابعنا وتعرف ماذا نعمل. يعني كان في، يعني هم حاولوا معنا بالعصا والجزرة. أنا تواصلوا معي، قال لي تشتي مثلا نعمل لك ترفيع في الدرجة، نخليك وكيلة وزارة، نخليك. قلت لهم لا، أنا مش نازلة من شان نفسي، نحن نازلين من أجل الناس. أنا الحمد لله يعني ظروفي كانت جيدة، ما في شيء ينقصني. حتى في من أركان النظام يقولوا لي أنت يعني ليش تنزلي؟ هم يعتقدوا بس فقط الفقراء والمساكين الذين، لا، في ناس. فالمسألة لم تكن شخصية يعني في أشخاصنا، المسألة نحن ندافع عن المجتمع، ندافع عن البلد، ندافع عن النظام، عن قانون، عن دولة حكم رشيد. نريد أن اليمنيين يعيشوا حياة كريمة، حياة فيها عدالة، فيها حقوق إنسان. هذا الذي كنا نريده. لم يكن الموضوع يعني دافع شخصي، ولا لأنه أنا مثلا، لا، الموضوع متعلق ببلدي، بأبناء بلدي. هذه هي القصة. القضية أكبر كانت من الخوف الذي نحن ندافع من أجلها. يعني أنا مثلا حتى وأنا صغيرة عمري 12 سنة، كنت لما تمر الدبابات حق الإنجليز كنا نرميها بالحجار، يعني من أنا صغيرة برضو وكانوا الكبار في أيام الاستعمار، في قبل 67، نحن حصلنا على الاستقلال في 67. الكبار كانوا يعتمدوا علينا في إنه نوزع المنشورات. نحن أطفال، يعني القوات البريطانية لم تكن يعني تستهدفنا، فالكبار يعني كانوا يخافوا، كانوا يلبسوا أيضا هكذا مثلا، يغطوا وجوههم عشان يتجنبوا البريطانيين من أنهم يتابعوهم. وكانوا يعتمدوا علينا نحن الصغار نقوم بتوزيع المنشورات، نكتب في الجدران يعني يرحل الاستعمار، برع الاستعمار، نريدهم أن يخرجوا من بلدنا. يعني في حاجات نحن نقوم فيها الأطفال وفقا لسننا، لأنهم يعرفوا لأنهم يعني لن يتم إذانه. وهذا في ذاك الوقت كان عمري في حدود 12-13 سنة كانت. فأعتقد أنه قد عندي كانت تجربة من أيام الطفولة.
أنا هذا الشال في له ذكريات عندي. أنا كنت لابسه في رواندا، وبعدين أحد المشاركين هو جاي من صنعاء، جاء من صنعاء قال لي يا أستاذة أنا أحب هذا الشال كثير. قلت له لماذا؟ قال لأنه أنت لبستيه حينما اعتصمتي في ساحة السجن المركزي، لما كان في معتقلين ولفترة طويلة اتهموهم بحادث تفجير دار الرئاسة بدون سند قانوني، وقد طالبنا بالإفراج عنهم لأنه في القانون لأنه النيابة العامة تحتجزهم لفترة، وإذا ما في أدلة ما في يقدمون من المحاكمة إذا في أدلة، إذا ما في أدلة خلاص أفرج عنهم. فقال لي أنت اعتصمتي معانا، أنا لا أتذكره هو تحديدا، ولكن كان هناك عدد كبير جدا من الشباب. فقال لي أنت كنتي لابسي لهذا، وقال لي عاد ما زال موجود الفيلم في اليوتيوب شوفي، وأعلنتي تلك الفترة الصيام حتى يفرجوا عن الشباب. وبالفعل أعلنت الصيام، واتصل بي وزير الداخلية قال لي أنت وزيرة، أنت مش مجتمع مدني، أنت تعتصمي مع المجتمع المدني. قلت بس أنا وزيرة حقوق إنسان، لازم أدافع عن حقوق المظلومين. نحن منذ 2015 حينما بدأت الحرب، وحينما بدأ الصراع المسلح، وبدأت تتساقط أعداد كثير جدا من الضحايا بين قتيل وجريح ومعاق إلى آخره. وطبعا الوضع الإنساني في اليمن وضع كارثي بكل المقاييس، لأنه الحروب لا تجلب إلا الكوارث. أعلنا كنساء وقوفنا ضد الحرب، ودعينا المتحاربين إلى أنهم يعودوا ثانية إلى طاولة التفاوض، إلى طاولة الحوار، لأنه كان عمليا في حوار بين اليمنيين. هناك كان حوار استمر لمدة 10 أشهر. وفي مؤتمر الحوار الوطني الذي كان في اليمن أكثر من 565 مشاركا في هذا المؤتمر من كل الفرق السياسية، من الخلفيات السياسية والفكرية، من مختلف المناطق، مناطق اليمن. الشباب كانوا ممثلين، النساء لأول مرة يحضرنا بصورة قوية جدا، يعني وصلت نسبة النساء في هذا المؤتمر 30%، وأكثرهم الحقيقة من الشابات الواعدات، وخبرات في مختلف الجوانب، خبرات قانونية، خبرات اقتصادية، خبرات سياسية. يعني كان حضور فاعل ليس حضورا ديكوريا. وكانت الحقيقة في مخرجات عادلة للجميع، مخرجات تم تجسيدها في مشروع الدستور الجديد. كنا نتصور إلى أننا إذا قمنا بتنفيذ هذه المخرجات فسوف نمضي إلى دولة مدنية، دولة حديثة، دولة يعني فيها حكم رشيد يتمتع كل إنسان بحقوقه. لكن للأسف الشديد لم يحصل ذلك، وحصل انقلاب على مخرجات الحوار الوطني، وقامت الحرب. أضطر كثير من اليمنيين لأنهم يخرجوا من البلد طلبا للأمن خارج اليمن نفسها. آخرين يتنقلوا من منطقة إلى أخرى داخل اليمن كنازحين، من منطقة ساخنة أو منطقة أكثر سخونة إلى منطقة فيها هدوء نسبي، وهكذا. ولهذا تكونت يمكن أكثر من 2 مليون نازح موجود في اليمن داخلي. بالنسبة للذي هاجروا إلى خارج اليمن ربما أكثر من 1 مليون، لكن لا توجد إحصائيات دقيقة. أنا خرجت من اليمن في فبراير 2015. خرجت، كنت مدعوة في القاهرة لمؤتمر برضو من الUN Women حول الوضع في اليمن وحول الوضع النساء وإلى آخره. وكان الوضع قد بدأ يسخن في اليمن، يعني صحيح أنه في صدام داخل البلاد، لكنه ليس بذيك الصورة الواسعة الذي حصل منذ 2015. فالكثير من أصدقائي ومن أسرتي نصحوني حتى إني أبقى قليلا خارج البلاد، لأنه الوضع كان متوتر، وقد يكون يعني قد يتم استهدافي، قد يتم يعني هذا كان الحقيقة أصعب قرار أنا اتخذته يمكن في حياتي. كنت مترددة كثير، يعني أفكر في أمي، أفكر في أخواتي، أفكر في إخوتي، أفكر في جيراني، أفكر في أصدقائي، وعندي أصدقاء كثر في اليمن.
لكن ضاقت علي الخيارات، وأنا ذاك بنتي وزوجها قد كانوا يفكروا أيضا بالهجرة إلى كندا. أنا قلت وأنا أين سأذهب؟ وأولادي يشتغلوا بعضهم في مناطق مختلفة. كان عندي فيزا لألمانيا، وكان عندي الحقيقة فيزا لبريطانيا وفيزا لأمريكا، لا أدري قلبي هكذا شدني إلى ألمانيا، فأجيت إلى ألمانيا وقدمت اللجوء. صعب جدا حقيقة الذي حصل. أنا مثلا في الطيارة بكيت كثيرا، يعني شعرت يمكن بأزمة آخرين مثلا هكذا عانوا من نفس هذا الوضع حقي، أزمة اللجوء، أزمة أنك تفارق بلدك وأنت بالذات. يعني أنا لست شابة صغيرة منشان أبدأ حياتي من البداية وأتعلم من جديد وأعمل مثلا بناء قدرات من جديد وأدخل في سوق العمل من جديد. كنت خلاص أنا يعني قريبة من سن التقاعد، يعني كل خططي كانت مبنية على أنني أبقى في بلادي. أنا عندي بيت في عدن، عندي بيت في صنعاء، عندي سيارتي، عندي كل شيء كان في بلدي. لكن للأسف الشديد أنا مضطرة للأمان الشخصي، لأنه حياتي لم تكن آمنة. كنت أخاف يعني على حياتي بعض الأحيان، حتى مش على حياتي، إذا قتلوني ما في مشكلة، يعني خلاص يعني قد يحصل هذا. كنت أخاف الحقيقة أيضا لأنه بالذات النساء يتم ابتزازهن، فالشخص يعني يخاف من التشهير، من الأذية، يعني اغتيالك اغتيال معنوي. هذا الذي يعني وحصل لنساء كثيرات يعني. والمجتمع عندنا مجتمع الحقيقة محافظ، مجتمع يعني الواحد يحافظ على سمعته ولا يحب انه يعني تمس سمعته يعني بصورة سيئة. يمكن الشهور الأولى هي أنا كنت أول في المطار كنت مترددة وقلت خلاص حرجع. بكيت كثير وقلت حرجع، لكن طيب أرجع. وقد يعني تلقيت كثير من النصائح إنه لا ترجعيش، أبقي لفترة لما يحل السلام على الأقل في البلاد وبعدين تعالي. وحينما وصلت لألمانيا الفترة الأولى كانت كثير صعبة، لأني أنا طول الوقت أنا أتابع أخبار اليمن، أتابع أخبار الأهل، وكان في ذيك الفترة كان في يعني اشتدت الضربات في اليمن واشتد الصراع وسقطوا ضحايا كثير، وبعض الأحيان ينقطع علينا الاتصالات بالأهل، ما نقدرش نتواصل فيهم نطمن عليهم. فالحقيقة كان الوضع جدا يعني مؤلم وقاسي جدا علينا، حتى وهم يقول لي ما في كهرباء، ما فيش غذاء، ما في مي، ما في إلى آخره. يعني أنا كنت أحس بالتأنيب الضمير وأنا أحصل مثلا على الماء النظيف بسهولة، وأنا أحصل على الكهرباء ببساطة. يعني في أي وقت أنا ممكن أشحن التليفون وأبقى على اتصال مثلا ببعض الأصدقاء ببعض الأهل. أنا شوفي أحاول قدر الإمكان أشغل نفسي بالعمل، يعني ممكن أشتغل ليل بنهار حتى لا أجلس أتمحور حول ذاتي ومشاكلي، يعني أصرف على سبيل المثال أنا مثلا في 2000 أصبت بسرطان الثدي، وذهبت إلى بريطانيا وعملت، وحتى الطبيب قال لي يعني فرصك في الحياة مش كبيرة. قلت له خلاص يعني وقت ما بموت خلاص، يعني قد هذا أمر مفروغ منه. هو استغرب يعني من طريقتي في رد الفعل. خلاص ايش اعمل، ما اقدرش اغير. انا بحاول قدر الامكان. انا حينما عدت الى اللجنه الوطنيه للمراه في ذيك الفتره وانا اشتغل في اللجنه الوطنيه للمراه، كان علي انني ابقى قليل في البيت. انا رفضت اني ابقى في البيت، ويعني كنت من العلاج الكيمائي كان حواجبي، رموشي، شعري كله سقط، طبعا مغطى راسي يعني. وكان يقول لي أبقي في البيت أرتاح. لا أنا لا أريد. والناس طبعا يشعرون حبي بتعاطف كبير ويحسوا خلاص إنهم قدهم يودعوني إني حموت. لكن لا، قلت لن أستسلم. خليني حتى آخر يوم من حياتي إذا عملت شيء مفيد وشيء جيد للآخرين، للنساء، وأنا كنت أشتغل في اللجنة الوطنية للمرأة، شيء طيب، أمر طيب. فاستمريت في العمل. فلما جيت ألمانيا نفس الشيء، أنا لا أريد أن أركز على أنني أشعر بالألم، صحيح،
ومتضايقة جدا من ذلك الوضع، لكن أغرقت نفسي بعد ذلك في العمل. أولا طبعا مع بقية اللاجئين، كان في كثير في المنطقة الذي بقيت فيها لاجئين سوريين، وكانوا يستعينوا في بالحقيقة في الدياكوني في ذا، كانوا يستعينوا بإني أقوم بالترجمة، لأنه كثير من اللاجئين وبالذات اللاجئات النساء ما يرغبوش إنه يكون المترجم معهم رجل، خصوصا لما تكون حامل، لما يكون في حاجات يعني كذا حساسة. ففي أي وقت يتصلوا بي يعني أذهب معهم وأفرح بالعمل، إنه يقول لي تعالي، وذا يعجبني لأني أنشغل بالعمل. وبعد ذلك بعد ذلك ابنتي الذي أسست مبادرة مسار السلام أيضا دعتني مرة أخرى للعودة هكذا بصورة قوية، إني أرجع ويعني وأساهم معهم وأتشارك معهم إلى أننا نشتغل مع بعض في موضوع السلام. ولهذا وجدت نفسي أيضا اشتغلت مع مكتب الأمم المتحدة الذي هم المبعوث الخاص للأمم المتحدة. كنا 8 نساء، 8 نساء يسموها المجموعة الفنية الاستشارية، وكنت أنا في هذه المجموعة من عام 2019 إلى عام 2022 إلى فترة قريبة. كنا على أساس إن احنا ناخذ بالاعتبار، لأننا نأثر في مكتب المبعوث، لأنهم يأخذوا بالاعتبار إدماج النساء بصورة كلية في عملية السلام في كافة المسارات. يعني في المسار الأول الذي تشترك فيها الوفود الرسمية، لما تجلس الوفود الرسمية أيضا يعني الأحزاب السياسية نطلب منها ونضغط عليها إلى أنه يعني من عضواتكم لازم يكون في نساء. الحكومة أيضا أنصار الله أو الحوثيين، يعني نعمل ضغط كبير جدا على كل القوى لأنه لا، لازم تشركوا النساء في عملية السلام. كانوا يقولوا خلاص أنتم كنساء قد تشتغلوا في المسار الثاني، المسار الثاني الذي هو منظمات المجتمع المدني. احنا عندنا الحقيقة ونشتغل يمكن ربما حتى أكثر منهم، نشتغل كثير، على الأقل عندنا رؤية نحن للسلام وعملناها ونناقشها وفي كل المحافظات ومع كل الأطراف. يعني نحن نشتغل في المسار الثاني كنساء، لم نتوقف ولا للحظة أبدا. أنتم دوركم إلى أنه تطبقوا مخرجات مؤتمر الحوار الوطني، أنه 30% يكونوا النساء مشاركات في كل آليات بناء السلام وفي كل المراحل. أنا أقول إنها رؤية وطنية مستندة على 3 محاور أساسية: حقوق الإنسان، النوع الاجتماعي، المساواة بين النساء والرجال، لأنه هذه للأسف الشديد حينما يشتغل الرجال شيء لا يأخذه بالاعتبار. مسألة إدماج النساء في العملية السياسية، إدماج النساء في عملية بناء السلام، ونحن نشتغل أصلا كنساء في بناء السلام، نشتغل بقوة وبكثافة. وإن كان يحاول الحقيقة الرجال في مواقع صنع القرار يتجاهل بعض الأحيان جهودنا، لكننا مصممين إلى أنه نكون موجودين. نحن في القضايا الوطنية نحن مش بحاجة إلى دعوة، نحن سنجيب الكرسي وسنقعد معكم على الطاولة، وسنعبر عن صوت الأغلبية، وسنعبر عن صوت المجتمع المدني. الأمل، القوة الذاتية التي نحن نملكها يعني كنساء، والإيمان إلى أنه هذه قضية عادلة، وإنه سننجو في الأخير. يعني مهما كان، أنا قادمة الآن من رواندا، يعني هم تحاربوا لمدة حوالي 3 أشهر، من شهر 4 إلى شهر 7، وراح في هذه المجزرة يعني حوالي أكثر من 800 ألف إنسان. زرت بعد ذلك قرية نموذجية، زرت قرية في عدة قرى نموذجية. بالأخير الذي ارتكبوا المجزرة، الذي قتلوا واغتصبوا النساء، مع الناجين ومع أسر الضحايا موجودين في هذه القرى متعايشين. أدركوا إنه ما في أي مجال في الحروب الأهلية، لا يوجد مهزوم منتصر، الجميع مهزوم. بالتالي أدركوا إلى أنهم طبعا في البداية كان الأمر صعب. لدينا الأمل، وليس فقط أمل بدون عمل، لكن نأمل ونعمل كثيرا باتجاه، لأننا نريد أن نخرج اليمن، نخرج بلادنا من نفق الحر إلى آفاق السلام.